سلام سلام، السلام عليكم، مرحبا بكم مع مطبخ سلمى نسرين. اليوم جينا نشاركو معكم هذا الفيديو. قبل ما نبداو نصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام ونقولوا بسم الله. عندكم يا بنات مسكوتشو الاعراس راهو tendance، راهو داير حاله في المواقع التواصل الاجتماعي. نبداو يا بنات. جيبو récipient، نحطو فيه 4 حبات بيض، نزيدو له كاس سكر ونطلعوه بال batteur. واللي ما عندوش batteur معليش بال fouet، بصح من الاحسن batteur. كيما راك تشوفوا زدنا الكاس تاع السكر ورشه ملح ونطلعوه مليح. هنا هذا السر يا بنات هو السكر لازم يذوب مليح. نكملوا مع المقادير اللي باقيين. عندكم نصف كاس زيت نضيفوه تدريجيا، دائما بال batteur يا بنات حتى يتبدل اللون هذاك تاع الخليط تاعنا. عندكم زوج بوايط تاع الياغوت يا بنات، الليمون القارص كما راكم تشوفوا. وصفة سهلة يا بنات وبسيطة، مقادير بسيطة. نضيفوهم هنا، ما نسحاجوش la vanille يا بنات، يكفينا الياغوت تاع الليمون، جينا بنكهة الليمون. هنا عندكم كاس فرينة وزوج خميرة الحلوة، نضيفوهم ونزيدو نضيفو كاس تاني تاع الفرينة والنصف دوك نضيفو نصف كاس واحد اخر. خدات لنا هاد الخليط، خدا لنا زوج كيسان فرينة ونصف. نخلطوهم مليح كما راكم تشوفوا بال fouet. انا حبست ال batteur راني بال fouet ندخل فرينة كما راكم تشوفوا. هذا هو القوام اللي نستحاجوه ونسحقوه. نجيبو ال moule تاعنا ندهنوه بالزبده ولا بالزيت ورشه تاع فرينه ونحطو الخليط داخل ال moule ونخبطوه شوية كما راكم تشوفوا هنايا. هنا باش يجي مساوي، ونحطوه في الفرن على 170 درجه مده حتى 40 دقيقة. انا 20 دقيقة الاولين طليت عليه كان مازال، بصح ما تفتحوش عليه قبل 20 دقيقة كما راكم تشوفوا في الفيديو. طاب ما شاء الله يا بنات، جربوها يا بنات، جربوها هاد الوصفة جميلة يا بنات وسهلة. كما راكم تشوفوا جات مرحلة التزيين، التزيين راهو اختياري. انا درت له شوية كما راكم تشوفوا هنايا سكر glacé من الفوق، دوك ندير له شوية شوكولا البيضاء ونزينو. التزيين راهو كما تحبوا، شوكولا بيضاء، chocolat noir، اللي عندكم يا بنات، الورود. نقول لكم فرجه ممتعة، جربوها والله غير ما شاء الله. ما تنساوناش في les commentaires، les j'aime يا بنات، بارطاجوا لنا هذا الفيديو يا بنات مع احبابكم. كما راكم تشوفوا التزيين بالشوكولا. ما تنساوناش التعاليق يا بنات. الا سحاجتوا فيديوهات ولا وصفات يا بنات خلوا لي في التعاليق. نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله يا بنات مع وصفات اخرى. بارطاجونا هذا الفيديو يا بنات، بارطاجونا تعيشوا يا بنات. واللي اللي دخلوا عندي نقول لهم يعطيكم الصحة، اللي علقوا لي يعطيكم الصحة، أوفياء الصفحة يعطيكم الصحة. وجربوها هاد الوصفة تلقاوها يا بنات وساهلة، ما فيهاش مقادير بزاف. فرجة ممتعة يا بنات، ونقول لكم سلام سلام حبوبات.